بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو الفيديو اللي غنشرح فيه كيفاش تنستالي وكيفاش تخدم لابليكاسيون جيستيون ريفيزيون دي بري. اول حاجه غتيليشارجي هذا الفيشي. اون فوا تيليشارجي عندك راه هو سو فورم ديال وين راه دونك كنديروا ليه اكسترير، كنديروا شي ريبرتوار وكنقولوا ليه اكسترير ايسي فوالا بحال هكا. فوالا المود باس كنديروا 1 2 3 حتى ل 6 1 2 3 4 5 6 دونك كنقولوا اوكي. فوالا لابليكاسيون راه دابا كتفتح في هذا الريبرتوار. كيكري واحد الريبرتوار فاش كاينه لابليكاسيون. هذا الريبرتوار نقدروا ندخلوا ليه. اشنو فيه غنشرح لك شنو كاين في هذا الريبرتوار. فيه هو لابليكاسيون هي هذه، وفيه هاد لي فيشي ديال هما لي بيبليوتيك ديال باش كتخدم لابليكاسيون، وفيه واحد ريبرتوار سوفغارد يقدر اوتوماتيزي لا سوفغارد وكتكون في هنايا. عندنا بي دي اف، كاع لي بي دي اف اللي كاينين من الاول من ليكزيرسيس 2006 حتى لدابا. اي بي دي اف راه كاين هنا تيليشارجينهم كاينين هنا، وفي لابليكاسيون نقدر ناكسيديو ليهم. هذا ديال البارامتراج ديال لا جيستيون ديال ريفيزيون دي بري. هذا الدوسي هو فاش كيحط لا كلي ديال سميتو. هاد لي موديل كيبقاو هادو ما كنمسحوهمش، كيبقاو ديما انتاكت، هما سو فورم ديال ليكسيل. كتستعملهم لابليكاسيون باش تخرج لا نوت ديال ريفيزيون دي بري في هاد الموديل سو فورم ديال هذاك الموديل. اون فوا كاينه عندنا راه كيكوبي اون كوبي في هاد الدوسي اكس ال اس. لي دوكيومونطاسيون سو سون لي بي دي اف ديال لابليكاسيون، فيهم لي النشره ديال الوزاره، وفيها المانيوال ديال لابليكاسيون نقدروا ناكسيديو من لابليكاسيون. وفي هاد فيشي داتا هو فاش كاينه لا باز دوني ديال لابليكاسيون. هنايا فاش كاينين لي دوني ديال لابليكاسيون. دونك بسم الله. دونك نقدروا نخرجوا هذا نديروه في الراكورسي ديال في البيرو، اولا نقدروا نلونسيوه من هنا. دونك لا بروميير الا غانا انستاليوه الا غانا اكزيكوتيوه اول مره كيطلب مننا لوتيليزاتور والمود باس. لوتيليزاتور هو السوبرفيزور، ونكوبيو عاود السوبرفيزور ونديروه في الميم مود باس. السوبرفيزور هو نيت المود باس، هو سوبرفيزور، المود باس هو سوبرفيزور. غنديرو اوكي. نقدروا نشونجيو، نقدروا نموديفيو نزيدو واحد لوتيليزاتور اخر، غنشوفوه من بعد في هاد الكونفيغوراسيون ديال الجروب ويب. ولكن بور لانستون دابا حنا غنخدمو بهاد السوبرفيزور نيت. دونك لونسي لابليكاسيون. اون فوا تلونسات لابليكاسيون راه كيولي عندنا هاد لا فيرسيون كيقول لك فيرسيون ديمونستراسيون، يعني كيبلوكيك. ولكن هاد لا كلي، هاد النيميرو د كلي هي اللي غادي تصيفط ليا في هاد ليمايل باش نصيفط لك لاكتيفاسيون. ولكن لاكتيفاسيون ماشي هنا فاش غنسيزيوها. دونك غندخلو ديريكتومون لابليكاسيون، غنديرو لونسي اي تيستي لابليكاسيون. اون فوا درنا تيستي لونسي اي تيستي لابليكاسيون، راه الا مشينا لي باريم غنلقاو لي باريم ديجا كاينين اكtualisé حتى ل 2019 ولا حتى ل 2020 حتى لا دات. دونك ولكن غيخصنا ناكتيفيو لابليكاسيون باش نبينيفيسيو على هاد القبال ديال امبورتي ميزاجور. هادي دابا هادي ما غاديش تخدم لينا دونك ني با اكتيفي. دونك في هاد امبورتي اي ميزاجور ديال لابليكاسيون كنكونوا مبلوكيين الا ما اكتيفيناش لابليكاسيون. باش ناكتيفيو لابليكاسيون عندنا الموني، عندنا لاكوي، وعندنا لي باغيم، وعندنا لي فيشي، وعندنا لي باغيم، وعندنا لي زوتي، وعندنا ايد. دونك في الايد عندنا هاد الكيستيون ديال لا ليسونس. كنمشيو لا ليسونس. في هاد لا ليسونس دونك انت غتصيفط لي هاد الكود ديال النيميرو د سيري. انا غنعطيك لي كوردوني اللي غادي تدخل في كود يوتيليزاتور واليوتيليزاتور وليمايل ديال اليوتيليزاتور والكود داكتيفاسيون. اون فوا دخلت هاد الكود داكتيفاسيون غادي تقول لي اونغيستري لا ليسونس، ولابليكاسيون غتولي عندك اوفيرت ومفتوحه وخدامه ديما، يعني بهذا الكود ديال لوتيليزاتور، وكتحافظ عليه باش نهار تبغي عاوتاني تلونسيها في هذا البيسي لا تفورماطا ولا سميتو كتعاود هذا الكود الكود داكتيفاسيون كتخدم لك لابليكاسيون. هذا ما كيمنعكش بان تقدر تخدم بهذا لا فيرسيون نيت ديمونستراسيون، ولكن باش دير اكtualisation ديال لي دوني ما خصك لا بدا تكون اونغيستري في لابليكاسيون. دونك كنمشيو للفيشي. في هاد لاكوي عندنا فيش ديال المارشي، وعندنا لا ليست ديال لي مارشي، وعندنا لا فورمي، وعندنا كيتي. وهنا في لي باريم راه عندنا توت سكي كونسيرن لي باريم ديال العام، يعني مثلا بحال دابا هذا الباريم ديال 2019
2019 فوالا كيعطينا توت لي باريم اللي ماكتواليزين حتى خديتي لابليكاسيون، ولكن الا جاتك نوتيفيكاسيون بان راه دخلوا لي باريم جداد، دونك خصك تمشي لهاد لا زون ودير امبورطاسيون ديال لي مانيوال بهاد البوطون، كتكليكي هنايا كيعطيك كيعطيك لاتيليزاسيون لامبورطاسيون وكيدير لا ميزاجور ديال لي باريم. فوالا دونك كنمشيو لاكوي، غنشوفو مثلا الا بغينا نخدمو واحد المارشي، دونك كنمشيو كنديرو نوفو مارشي، وفي هاد لي زوبسيون الاولانيين خص يكون عندنا كنختاروا واش غنخدمو بلا ناخدو دونك غناخدو هذا جي دات دوردر دو سيرفيس دو كومونسي دات اوردر دو سيرفيس، غنخدمو بهاد لي نورم، غنديرو سون اغونديسمون، غنديرو نكوشيو هادي ونكوشيو انكلو لي جور فيري ونكوشيو انديكس بروفيزوار ونكوشيو تريتمون ديال اور ديلي. اوكي دونك غنديرو ابليكي هاد الحاله. دونك خصنا هو الاول ندخلو ان نيميرو دو مارشي، دونك غندخلو ان نيميرو دو مارشي مثلا 200 على 2017 باغ اكزومبل، وندخلو ليكزيرسيس ديالو 2017 وندخلو لو تيب دو مارشي سي اوفير، وهنا غنديرو اوبجي مارشي مثلا ديال اكزومبل ديال 100 تيري 2017 تيري مثلا هكا. اوكي دونك غنديرو ابليكي. اين فوا دخلنا هاد لونطيت هنا نقدروا ندخلوا ليه ابيل دوفر، النيميرو يقدر يكون 82 على 2017 ماشي فورسيمون غيكون. دونك اين فوا درنا شي موديفيكاسيون بغينا نخرجوا خصنا توجور نابليكيو، نديرو انغوجيستري، ابليكي سا سير ا انغوجيستري. دونك اين فوا انغوجيستريناه نردوا البال هاد لي زوبسيون خص يكونوا هكا، ونقدروا نمشيو للبارامتر، في بارامتر هنا ناكتواليزيو بحال هكا ونديرو ابليكي باش يبقاو توجور في شاك في كل لي مارشي جايين نخدمو بهاد لي نورم بهاد لا نورم. دونك هي هادي اللي كتبقى. دونك كنجيو ابري عندنا لو ديتاي، دونك خصنا واحد لا دات ديال لو فيرتور دي بلي غنديرو مثلا لو 5 6 2017 وفوالا، ونديرو المونطون اور تاكس، ناخدو مثلا ان مارشي عندنا فيه 1,500,000، دونك نقدروا نحسبوا التي تي سي ديالو ونحطوه هنا. دونك نديرو ابليكي. هو ما كيعطيناش تي تي سي خص، حيت بارفوا يقدر يكون عندنا بليزيور ارتيكل، شي ب 7% شي ب 20 شي ب 14، دونك حنا كنحطوا المونطون اور تاكس او تي تي سي يعني كنسيزيوهم. دونك اون فوا تسيزاو نقدروا نشوازيو لا سوسيتي اللي خدات المارشي. الا ما عندناش دونك خصنا نكليكيو على هاد اجوتي لا سوسيتي ونقدروا ندخلوا ليها سوسيتي تيست مثلا ماروك ونديروا ابليكي. هنا هاد لا زون كتدخل لينا كاع لي سوسيتي اللي عندنا. الا بغينا اون اوتر سوسيتي غنديروا سوسيتي مثلا ماروك، مثلا سوسيتي جي اف سي مثلا كازا باغ اكزومبل نابورت كوا. دونك غنديرو هكا وندخلو هاد لي سوسيتي. اون فوا خرجنا من هنا راه لا سوسيتي لي سوسيتي غيكونوا عندنا في هاد لا زون. دونك غنقولوا فوالا هاد لا سوسيتي هي هذا. دونك لو غيب ديالها نقدروا ندخلوا ليه لو غيب، دونك كيقول لنا حط لنا سو 24 كاركتير. دونك هذا هو لو غيب باغ اكزومبل، ونقدروا نختاروا لا بنك ونديروا انغوجيستري ابليكي. اون فوا عندنا هاد لا بارتي ديال لي زورد نقدروا ندخلوا لي ديلي، نقولوا فوالا هذا عندنا فيه 12 موا، دونك نديروا ابليكي. دونك في هاد 12 موا دونك كيتسناني متى غنعطيو لوردر دو كومونسمون، لا دات ديال لوردر دو كومونسمون ديال لي طرافو، وهو غيحسب لينا لا ديمارش ديال هاد ديال لورد ديال فان ديلي بريفو، وكيشوف لينا لي زاري لي ريبريز. غنمشيو تو سويت لي ديكونت. دونك لي زوردر سيرفيس غنقولوا لي فوالا عندنا الاولاني اوردر سيرفيس كومونسي لا دات ديال الكومونسمون ديال لي طرافو. دونك خصنا نردوا البال نشوفوا واش لا دات ديال لو فيرتور خص توجور لا دات دو كومونسمون تكون من الفوق ديال سميتو. دونك غنديرو سوب هنايا نديرو نوفو. الا جاب لا عطينا ليه افون غيعطينا لو سيستيم، غيقول لنا لو سيستيم راه اتونسيون ها فوالا. الا درنا كومونسي ودرنا ابليكي غيقول لنا فوالا راه لا دات دو كومونسمون ني با فاليد، يعني ماشي سميتو. دونك غنديرو
le 5/7/2017 ونديرو appliquer. Donc il a les arrêts, donc on dirait nouveau, on dirait le 3/8/2000 نقولوا ليه 2017 ني عندنا واحد لاغي، وهاد لاغي عاود نديروا ليه واحد لا ريبريز نقولوا ليه مثلا لو 25/12/2017. هنا الا عطينا ليه اون دات حتى هي انفيريور على دات داري راه كيعطينا اون اليرت. دونك غنديروا ليه 2017، ناخذوا مثلا 2016 باغ اكزومبل، نديروا اوكي غيقول لك فوالا اون اليرت. دونك ما غاديش يخلينا ندوزو حتى ندوزو لا دات اكزاكت. دونك هنايا عندنا اون كومونسي ا ريبريز باغ اكزومبل هو هادو. دونك كنمشيو لي ديكونت. دونك عندنا ان ديكونت، غنديرو اني ديكونت الاولاني باغ اكزومبل في لو موا. دونك هنا كيعطينا بروميير ديكونت، غنديرو ليه لا دات دو ديكونت هو لو 15/10/2017. وهنا غندخلو مونطون ديال ديكونت تي تي سي. دونك عندنا باغ اكزومبل 7000 باغ اكزومبل بحال هكا. دونك هو كيعطيه لينا اور تاكس. كنشوفوا واش نيت لوغ تاكس اللي عندنا في الديكونت هو داك، نقدروا نموديفيو هنايا 34 ولا 33 ولا بحال هكا. يعني هو كيبروبوزي لنا الكالكول ديال لو سيستيم، ولكن نشوفوا البابيه شنو فيه. الا عندنا 34 خصنا ندخلوا فيه 34، الا عندنا 33 نخليو فيه 33. دونك كنديروا اوكي. دونك عندنا هنا لو ديكونت، وهنا لي ديكونت ان موان 1 كيجيب لينا لو سوم ديال لي طرافو لي ديكونت اللي هما دازو. دونك نقدروا ندخلوا un nouveau décompte. Donc on dirait le 6/2018. Ok, donc là on dirait فيه مثلا 6000. خصنا نديرو واحد لا سوم اللي هي كبيره على دونك 1300 بحال هكا. هو راه كيكالكولي لينا، كيحسب لا سوم ديال لي طرافو، كيديدوير وكيعطينا لا سوم ريفيزابل، يعني لا بارتي ديال الديكونت. هادو ديال الديكونت الاولاني و ان موان 1، وهذا الديكونت نيميرو 2. هذا كيجيب لنا لا سوم ديال ريفيزابل ديال هذا الديكونت نيميرو ديال لا سوم ديال لي طرافو. دونك كنديرو اوكي. دونك اوكي فيرم. وهنا كيعطينا ميم لي زاليرت بارفوا الا عطانا ان ديكونت في ديك لاغي. يعني باغ اكزومبل بحال دابا الديكونت الاولاني عطيناه ليه في واحد لا دات ديال لاغي، هو كيعطيه لينا دات دو ديكونت اي دون لاغي. يعني بويسك هو عنده واحد لاغي من 3/8 حتى الى رجعنا لهنا من 3/8 حتى لو 12، ولكن كوميم عطينا واحد ديكونت. دونك لو سيستيم كيعطيك كيقول لك فوالا طونسيون راه يعني باش بارفوا كتبغي تعرف واش خدا الديكونت في لو بيريود ديال لاغي ولا في لا بيريود نورمال. دونك اين فوا عندنا لي ديكونت وعندنا لي زوردر سيرفيس، كيبقى لينا نكالكوليو لا ريفيزيون دي بري. ولكن لا ريفيزيون دي بري ما يمكنش نكالكوليوها الا ما دخلناش لا فورميل. لا فورميل اللي تري سامبل. دونك كنمشيو لاكوي، كنمشيو لهنا. دونك هنا كيقول لك لو سيستيم خص تكون بحال هكا، يعني اكزاجيراو بانه تكون 0.15 بلس واحد الكوفيسيون ملتيبلي على اكس على اكس 0 بلس سي على ايكغيك 0. فوالا عندنا واحد الهيلب هنايا وعندنا اون فونكسيون. دونك نقدروا نسيزيوها ديريكتومون 0.15 ونديرو بلس، نقدروا نختاروا بلس، ونقدروا الا سيزينا هنا شي حاجه راه كنوركو على هادي بحال اكزومبل بحال دابا هادي 85 نوركو عليها. فوالا كتجينا لهنا ونديرو ملتيبلي، نفتحوا القوس باغ اكزومبل. وهنا في هاد لا زون لابليكاسيون كتعطيك كاع لي باريم اللي كاينين، تقدر دير عليهم دوبل كليك. عندنا توس، عندنا لي سامبل، عندنا لي غلوبو. دونك لي غلوبو الا خدمنا بات 6 غنقلبوا على بات 6 هنا في لي غلوبو. ها هو بات 6 باغ اكزومبل، وكيعطينا اشنا هو لانديس ديالو. دونك il suffit باش نديرو عليه دوبل كليك كيجينا بات 6 على. دونك الا نسينا القوس ودرنا فيريفي لابليكاسيون فيريفي لا فورمي، كيعطينا كيقول فوالا راه خاصك واحد لا كولاب. دونك كنديرو اوكي، كنجيو لهنا للاخر ديالها، خصنا نمشيو للاخر ونديرو نفيرميو لا كولاب. دونك نفيريفيو لا فورمي. اين فوا لا فورمي لي كوريكت راه نقدروا نافيكتيوها لداك المارشي. كنكليكيو على هذا المارشي، كنختاروا هاد السون اللي سيزينا وكنقولوا ليه هاد افيكتي، ما نديروش افاسي. دونك اي افيكتي لا فورمي. دونك اوكي. دونك هاد لا فورميل نعقلوا عليها، نسدو دابا هاد الجينيراتور ديال لي فورميل
ونجيو لهنا جوست نديرو ان ابليك غتبان لنا لا فورميل كاينه هنايا ولو سيستيم كيديكي لينا اش لي بارين باش غنخدمو ها هما لي بارين باش غنخدمو كيعطيهم لينا دونك نقدروا نديرو ابليكي ونقدروا نمشيو لا ريفيزيون دي بري في لا ريفيزيون دي بري دونك خصنا غير نوركو على هاد اكtualiser دونك اون فوا دخلنا لي ديكونط ودخلنا لي زوردر سيرفيس ميم شوز راه كيعمر لينا هاد في الاول راه سيزينا غير 12 موا دونك عطينا 12 موا عطانا لا دات سميتو ديال لاغي وعطانا لو نومبر ديال لي جور ديال لاغي اللي عندنا وعطانا دات بريفو دونك هنايا دات فان ديالي نورمالمون خصها تكون لو 21 لو 27 11 دونك غنرجعوا لا ريفيزيون دي بري كنديروا اكtualiser دونك دابا كنتسناو ميم با 30 secondes la révision des prix راه جينيريها لو سيستيم وعطاها سويفون دوك لي نورم اللي عندنا هنايا اللي اختارينا خص يكونوا كوريكت بحال هكا دونك وكنجيو لا ريفيزيون دي بري كنخرجوها بحال يا اما نقدر نخرجوها سو فورم ديال لي بي دي اف نختاروها تي تي سي ونخرجوها من هنا فوالا امبريسيون اولا نقدروا اكسبلواتيوها فيغ ليكسل دونك كيفاش كنوركو على اونفوايي فيغ طابلو ليكسل هنا كيعطينا واحد تريتمون كيديروا في هاد الطابلو ديال ليكسل دونك كنتسناو شويه حتى هو كيدير واحد ترانسفير من لابليكاسيون فيغ واحد الطابلو ديال ليكسل دونك اون فوا كاين عندنا هادي راه فوالا راه خرج لنا لا ريفيزيون دي بري هي هادي دونك il suffit باش نديرو فيشي نديرو انغوجيستري سو ونمشيو نديروها نسميوها مثلا فيشي باغ اكزومبل غنمشيو للدوكيمون ونديروها في مي دوكيمون ديالنا ونسميها فيش ريفيزيون دي بري ديال ونزيدو ليها النيميرو ديال مارشي 100 على 2017 باغ اكزومبل باش تكون ريفيرونسي دونك كندير ليها انغوجيستري اون فوا دابا عندنا هادي نقدروا نسدو دونك هاد الفيشي ونسدو هذا نسدو لابليكاسيون دونك لابليكاسيون كيحافظ لينا على لي مارشي ديالنا ها هما الا درنا لا ليست ديال لي مارشي هذا المارشي الاولاني راه فتحناه المارشي الثاني يسوفي باش نديرو عليه دوبل كليك كيفتح لينا لابليكاسيون ونقدروا الا زدنا واحد لوردر سيرفيس اخر جديد راه غيعطينا واحد غيعطينا خصنا نديرو اكtualiser توجور خصنا نديرو اكtualiser الا بغينا نخرجوا لا ريفيزيون دي بري فوالا دونك هنا نقدروا نلونسيو ليكسل ونقدروا نمشيو لافيش اللي درنا ليها جينيراسيون ديال اوفرير فوالا دونك نمشيو لهذا فوالا دوبل كليك دونك لا جينيراسيون هي هذه دونك هي لافيش عطانا نوت عطانا السميه عطانا لوبجي ديال المارشي لا سوسيتي لو غيف ديالها لا فورمول و لي ديكونت اللي عندنا و لي زوردر سيرفيس و لي باريم دونك هنا نقدروا نتحكموا شويه ونشونجيو الانترفاس ولا نشونجيو الزواق ولا بحال دابا مثلا هذه بغيت نديرها اون غرا ولا بواحد لو جون اكزاكتوم بحال هكا نقدروا نشونجيو شويه دونك اون امبريميو لا ريفيزيون اون نشونجيو مثلا بحال دابا هذا فين هو السيناتور دونك السيناتور بين نجيبو سونتراليزي فوالا دونك اون فوا دابا عندي هادي نقدروا نكونفيغوري هنايا وندير ميز اون باج دونك زون دامبريسيون و ابري نقدر نخرجها في لامبريسيون دونك امبريمي دونك نقدر ندير امبريمو ولا ندير لي ابيرسو افون لامبريسيون هي هادي دونك نقدر نشونجي نافيشي لي مارج و ابري نقدر ندير ميز اون باج دونك ندير لها 75 هنا باش يبان ليا سيناتور وحده دونك هذه هي لا ريفيزيون دي بري من لابليكاسيون لامبريسيون غيخرج لنا في الاكسل و سي تري سامبل في لوتيليزاسيون ديالها وبالنسبه للهيلب راه عندنا دوكيمون كما قلنا هادو كيتفتحوا لينا
Donc la propos de l'application, une fois درت ليها la mise à jour, هنا كنصيفط parfois les mises à jour بحال دابا 7 ولا 10 ولا يعني باش ما وصلت لي ميز جور راه عطاوني الناس لي كومونتير ولا لي سوجيسيون باش نزيد في لابليكاسيون، راه كنزيدهم وكنصيفطهم. وهنا كتشوف النيميرو بحال دابا انت خدام دابا غتكون خدام ب 7.1 فوالا. و لابليكاسيون راه الا عندك بليزيور لو غنشرحها لك في ان اوتر فيديو. الا عندك الا عندك مارشي فيه بليزيور لو تقدر تخرجوه هنايا في لابليكاسيون، تخرجوا تيب دو فورمي بليزيور لو. دونك هنايا عاود كالوندري كيبان عندك لي زاغي و لي ريبريز، و لو سويفي كيبان عندك لو سويفي ديال لي زاغي و لي ريبريز كي متى تحبسات لابليكاسيون انت وقفات، و لي زونتومبيري كتدخلهم حتى هما الا كانوا لي زافونو الا عندك ان اوغمونطاسيون ديال لي جور ديال لي ترافو و لي زوتر par exemple. دونك هما هادو لابليكاسيون. دونك il est très très simple. وشكرا. هنا الا كنقلبوا على مارشي فوالا اون ريشيرش، دونك هنا عندنا يلاه دخلنا واحد، ولكن الا عندنا بلوزيور كنبقيو نقلبوا على النيميرو ديال المارشي، يسوفي باش نكليكيو هنا ونديرو اون ريشيرش. وبالنسبه للفيغوياج هو بحال دابا هذا ما بغيناش باقي شي واحد يموديفيه، كنديرو ليه فيغويي كنبلوكيوه. دونك ما يمكنش لينا باقيين يتسوبريما ولا يتموديفا ولا شي حاجه بحال هكا. دونك يجي شي واحد اخر يدير لي سوبريم، ما غاديش يعطيه الامان باش يسوبريمي. دونك كنتمنى يكون هذا الفيديو كيبين كاع لي زافونتاج ديال لابليكاسيون و لي زافونتاج ديال حتى في الخدمه ديالها. لي تري تري سامبل بزاف. دونك عندنا لي فيشي هنا لي سوسيتي، كنا لي باغيم. دونك قلنا اون فوا تاكتواليزات لابليكاسيون يسوفي باش نكليكيو على هاد القضيه، على هاد امبورتي سميتو. دونك بويسك دابا ني با اكتواليزي دونك نجربوها. دونك الا درنا ابليكاسيون امبورطاسيون راه غايقول لي لو سيستيم، يقدر يقول لي اوكين فوالا بارفوا الا ما كانش الانترنت ما غاديش يكون عندك لا كونيكسيون، ما غاديش يكون عندك اون امبورطاسيون حيت سميتو. سينو الا كاين الانترنت راه يقدر ياخذ لا كونيكسيون، ولكن فوالا كيقول لك خص يكون عندك تكون اونغيستري فوالا بحال هكا دابا فوالا. دونك لي باغيم دو موا هما هادو. وعندنا هنايا نقدروا نشوفوا لي باغيم ديال لاني مثلا لي سميتو. دونك مثلا نقدروا نفلتريو في الجلوب بار سي سامبل ولا جلوبال. دونك الا مشينا جلوبال دونك نقدروا نمشيو نشوفوا بات 6 باغ اكزومبل. في بات 6 هو هذا كنقدروا نشوفوا ليفوليسيون ديالو. دونك في الغراف كاين ديال الانويل ديال هذا العام او لا ديال اني جلوبال، مثلا اني ديال جلوبال ديال داك بات 6. دونك ها هو هنا بوطون دروات نقدروا نديرو زوم. دونك في زوم نقدروا نكبروا هادو نشوفوا ليفوليسيون ديالو في هاد لا بيريود ديال مثلا ديال 2019 2018 فوالا، مرة طلع مرة هبط، يعني كيعطيك كاع لي سين ديال سميتو ديال سميتو ديال اوغمونطاسيون ولا ليفوليسيون ديال هنا كيعطيك المين اصغر عدد، وهنا كيعطيك اكبر عدد في هاد الباط 6. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.